مساء الخير على كل أولياء الأمور وكل الناس اللي منورانا دلوقتي. أنا سعيدة جدا بيكم وبوجودكم معانا النهاردة، وبجد بحب أشكر كل اللي بيتابعنا وبيشاركنا تعليقات وأسئلة، وبدعوكم من قلبي إنكم تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان دايما توصلكم الحلقات الجديدة أول بأول. النهاردة موضوعنا يمكن يبقى غريب شوية للبعض، لكن هو واقع بيحصل حوالينا كل يوم. ليه الضحك المفاجئ، الضحك الهستيري، بيظهر من غير ما يكون في سبب واضح؟ هل ده علامة فرح ولا خوف ولا مجرد عادة؟ النهاردة معانا ضيفنا وصديق البرنامج دكتور عز، اللي هيشاركنا بالخبرة والقصص والتجارب. أهلا بيك يا دكتور عز. أهلا بيك يا دكتور عفاف، وأهلا بكل أولياء الأمور اللي بيتابعونا. موضوع الضحك المفاجئ مهم جدا لأنه مش مجرد حركة عابرة، ده لغة غير منطوقة بتقول لنا حاجات كتير. أوقات بيكون دفاع عن النفس، أوقات بيكون وسيلة للهروب من موقف، وأوقات تانية بيبقى محاولة لجذب الانتباه. فعلا يا دكتور، وخليني أبدأ بمثال حقيقي. كان في ولد صغير كل مرة يركب أسانسير يبدأ يضحك ضحك هستيري. أهله افتكروا إن ده هزار أو استهتار، لكن بعد المتابعة اكتشفنا إن الأسانسير بيرجع له إحساس بخوف شديد من الأماكن المقفولة، فالضحك كان مجرد وسيلة يفرغ بيها التوتر. وده بيأكد إن الضحك مش دايما فرحة، ساعات بيكون صرخة من نوع تاني. وده على فكرة مدعوم بأبحاث. في دراسة ألمانية سنة 2018 اتعملت على أكتر من 300 ولد ومراهق، لقوا إن نسبة كبيرة منهم بيستخدموا الضحك كآلية دفاع وقت القلق. والمثير إن لما الأهالي فهموا ده وابتدوا يدعموا ولادهم بشكل مختلف، معدل نوبات الضحك غير المناسب قل بنسبة 45%. يعني مجرد الفهم والاحتواء بيغير المعادلة كلها. وده اللي يخلينا نأكد إن دور الأهل أساسي. لازم نفهم أولادنا ونقرأ إشاراتهم، لأن الضحك المفاجئ مش مشكلة في حد ذاته، لكنه بيقول في حاجة محتاجة تتفهم. فقرة سؤال وجواب مع دكتور عز. خلوني دلوقتي أفتح ورق جالي من الأهالي، وأسئلتكم بصراحة هي اللي بتدي قيمة للحلقة. رسالة من الأستاذة منى: ابني بيضحك فجأة في عز موقف رسمي قدام الضيوف وبحس بإحراج شديد، أتصرف إزاي؟ يا منى، أحب أطمنك، الموقف ده شائع جدا. الضحك هنا في الغالب رد فعل على التوتر مش هزار. الأفضل تبعديه بهدوء عن الموقف، وبعدها توضحي إنك فهمتي إن ده كان توتر. وأحب أقولك إن في دراسة كندية سنة 2019 لقت إن 70% من الأولاد بيضحكوا بشكل لا إرادي وقت القلق الاجتماعي. رسالة من الأستاذ أحمد: بنتي بتضحك بشكل هستيري لما تتعصب، والموضوع محيرني جدا. بص يا أحمد، ده طبيعي. في ناس وقت الغضب بتعيط، في ناس بتسكت، وفي أولاد بيضحكوا. في جامعة شيكاغو عملوا بحث وأثبتوا إن 1 من كل 5 أولاد ممكن يبدل البكاء بالضحك في لحظات الضغط. الحل: ساعدي بنتك تسمي مشاعرها، أنا غضبان، أنا متوترة. مع الوقت هتعرف تفرق بين الضحك والمشاعر الحقيقية. رسالة من الأستاذة ليلى: هل الضحك المفاجئ ممكن يبقى علامة مرضية؟ ليلى، خليني أكون واضح معاكي، غالبا لأ. في 90% من الحالات ده بيكون رد فعل سلوكي طبيعي. لكن لو الضحك بيتكرر بشكل مفرط جدا ومن غير أي سياق، أو مرتبط بتصرفات غريبة أو فقدان وعي، يبقى لازم استشارة طبية. رسالة من الأستاذ سامي: إيه اللي يخلي الضحك يزيد أو يقل مع الوقت؟ يا سامي، كل ده بيرجع لرد فعل الأهل. لو كل مرة ضحك وإنت اتعصبت، الموضوع هيزيد. لكن لو احتويته بهدوء وساعدته يربط مشاعره بالضحك، هيقل تدريجيا. مثال: حالة بنت صغيرة كانت بتضحك كل ما يدخل ضيف البيت. بدأنا معاها بخطوات تدريجية، ضيف واحد، وقت قصير، مع لعبة بسيطة في إيدها. بعد شهور قليلة قدرت تستقبل الضيوف طبيعي من غير أي ضحك هستيري. بصراحة يا دكتور عز، الفقرة دي من أجمل الحاجات اللي بتحصل في برنامجنا.
لأنها بتوضح قد إيه الأهالي بيشاركوا وبيثقوا، وإزاي الأسئلة دي بتعبر عن مواقف بتحصل في بيوت كتير، وده يثبت قد إيه محتاجين نفضل مع بعض ونستمر. وعشان كده أحب أطلب من كل اللي بيسمعنا دلوقتي، اشتركوا في القناة، فعلوا الجرس، مش بس علشان تدعمونا، لكن علشان دايما تلاقوا مساحة تساعدكم تفهموا أولادكم أكتر. وأنا أحب أختم بنقطة مهمة. الضحك المفاجئ مش علامة ضعف، بالعكس، في قدامنا قصص ملهمة جدا. شباب كانوا بيعانوا من ضحك هستيري في مواقف حساسة، وبعد دعم واحتواء وتدريب بقوا قادرين يقفوا وبيتكلموا قدام جمهور كامل من غير أي قلق. ودي مش خيال. في إحصائية أمريكية 2020 بيّنت إن برامج التدريب السلوكي قللت السلوكيات دي بنسبة 60% عند المشاركين. وده ملخص حلقة النهاردة. الضحك الهستيري مش مشكلة، لكنه رسالة. لو سمعنا الرسالة وفهمناها، هنقدر نساعد أولادنا يعيشوا براحة وسلام. أشكرك يا دكتور عز على وجودك، وأشكركم كلكم على المتابعة، واستنونا في الحلقة الجاية مع موضوع جديد وتجارب جديدة. استني يا عفاف، معلش أنا طماع شوية، مش قادر أسيب الحلقة تخلص من غير ما أفتح الورق اللي جالي من الأهالي. الأسئلة دي بتهمنا كلنا. طماع في الخير يا عز. طب يلا ورينا، الناس كلها مستنية. معانا رسالة من الأستاذ سامي من بورسعيد، بيقول: ابني كل ما يدخل مكان جديد أو يقابل حد غريب يضحك فجأة والناس فاكرينه بيستظرف. بص يا سامي، ده مش استظراف، دي وسيلة دفاعية. في بحث اتعمل في جامعة هارفارد سنة 2019 بيقول إن 30% من الأولاد بيضحكوا فجأة وقت القلق. الضحك هنا بيخليهم يخففوا التوتر اللي مش قادرين يعبروا عنه. فعلا، والحل مش إنك تمنعه أو تحرجه. جرب تهيئ له الجو قبل أي موقف جديد، تقول له هتقابل مين وإيه اللي هيحصل، وافتكر دايما إن الطمأنة أهم من التوبيخ. وفي رسالة من الأستاذة ليلى من أسيوط بتقول: بنتي كل ما تيجي تذاكر تضحك ضحك هستيري وكأنها مش مركزة. ليلى، ده مش هزار، دي إشارة إن دماغها وصلت لمرحلة إجهاد. في دراسة ألمانية في جامعة ميونخ لقت إن الضحك المفاجئ ساعات بيبقى رد فعل عصبي للإرهاق الذهني، مش دليل على اللامبالاة. تمام. وهنا يا ليلى الحل في البريك القصير. سيبيها تشرب مية، تتحرك، تسمع مزيكا هادية 5 دقايق، وبعدها هتلاقيها رجعت تركز من غير ما تضحك. كمان في رسالة من الأستاذ خالد من الجيزة بيقول: ابني بيضحك في نص كلامه مع زمايله، وده بيخليهم يفتكروا بيهزر عليهم. أنا فاكر موقف شبه ده مع شاب في ورشة. زمايله كانوا فاكرينه بيتريق، لكن لما فهموا أنه متوتر وقفوا جنبه، والنتيجة إنه بقى اجتماعي أكتر وبطل الضحك ده تدريجياً. وده يا خالد بيوضح إن دور المجتمع مهم. لو الناس حوالين الولد اتعاملت بتفهم بدل ما تحكم، الضحك هيقل وهتظهر الثقة. جملة زي إحنا عارفين إنك مش قاصد تفرق جدا. في كمان رسالة من الأستاذة منى من الإسكندرية بتقول: ابني كل ما يروح فرح أو عزومة يضحك ضحك فجأة والناس بتبصلنا باستغراب. يا منى، المواقف الاجتماعية الكبيرة دي بتعمل قلق. في إحصائية بريطانية من مؤسسة مايند الخيرية بتقول إن 1 من كل 5 أولاد بيظهر عليهم رد فعل غير متوقع زي الضحك أو حركة عصبية في المناسبات. ده تفريغ للضغط مش أكتر. صح. وهنا بقى دورك يا منى إنك تاخديه في جنب وتهديه بهدوء. لو الموقف محرج وسط ناس كتير، الأفضل تغيروا المكان لدقايق، وبعد كده ممكن تشرحي للناس القريبين إن ده رد فعل طبيعي. كده هتحافظي على صورته قدام نفسه والناس. وآخر رسالة من الأستاذ ماجد من طنطا بيقول: ابني بيضحك جامد جدا لما يبقى في ناس حواليه، كأنه عايز ياخد انتباههم. ماجد، ده طبيعي. بعض الأولاد بيلاقوا إن الضحك أسرع وسيلة يخلي كل العيون عليهم. في بحث اتعمل في كندا على 200 شاب لقى إن اللي بيضحكوا فجأة وسط مجموعة بيكون هدفهم يا إما يخفوا قلق يا إما ياخدوا الانتباه. وده مش معناه إنه غلطان، بالعكس ده احتياج للتواصل. ممكن توجهه بطريقة إيجابية، شاركه في نشاط، خليه يحكي نكتة في وقت مناسب، أو اديله دور صغير وسط الناس.
كده هتعلمه يلفت الانتباه بطريقة أرقى. شايفة يا عفاف؟ الرسايل دي بتورينا إن الضحك الهستيري مش عيب ولا استظراف، ده رسالة لازم نفهمها. ومش الأهل بس، المجتمع كله ليه دور، المدرسة، القرايب، الصحاب. صح جدا. واللي أنا عايزة أقوله في الآخر إننا لو فهمنا أولادنا أكتر واديناهم مساحة آمنة هنلاقيهم بيتطوروا قدام عينينا. واللي يسمعنا دلوقتي ما تنسوش تدعمونا بالاشتراك في القناة علشان نكمل الحلقات دي ونفيد أكتر. بصوا يا جماعة، أنا عايز أقول كلمة ختامية مهمة جدا، يمكن أهم من كل اللي اتقال في الحلقة. إحنا دايما بنتكلم عن الدور الفردي، عن الأب والأم، وده طبعا أساسي، لكن لو وقفنا هنا بس مش هنوصل بعيد. الموضوع محتاج تكامل. يعني إيه؟ يعني الأسرة دورها الأول إنها تبطل لوم وخوف وتبدأ تفهم وتحتوي. أولادنا مش محتاجين أوامر، محتاجين أمان. المدرسة لازم تكون عندها وعي، يبقى فيه تدريب للمدرسين إزاي يتعاملوا باحترام وصبر مش بعقاب وتوبيخ. الإعلام دوره إنه يغير الصورة النمطية، يبطل يقدم الضحك أو السخرية، ويبتدي يقدم قصص نجاح مشرفة لناس عندهم توحد وقدروا يحققوا إنجازات. خليني أقول لكم إحصائية من الأمم المتحدة. في بلاد اهتمت بتشغيل ودمج أولاد التوحد في سوق العمل، الإنتاجية زادت بنسبة ملحوظة، وبعض الشركات الكبيرة بتفتخر إنها بتوظف ناس عندهم مهارات خاصة في التركيز والدقة. وعندنا قصص نجاح كتير، شاب بقى مبرمج عالمي وبنت وصلت لفن تشكيلي عالمي. كل ده لأن الأهل صبروا والمجتمع فتح الباب. أنا نفسي أوصل لرسالة لكل أب وأم، أنتوا مش لوحدكم. لو كل أسرة اتحركت بخطوة صغيرة ومعاها المدرسة ومعاها الجيران ومعاها الدولة، هنلاقي فرق مش طبيعي. وخليني أقولها بصراحة، وعي المجتمع هو اللي هيحمي أولادنا مش الفرد لوحده. علشان كده إحنا عاملين القناة دي مش مجرد دردشة، دي مشروع توعية حقيقي بإشراف مستشار تعليمي متخصص، علشان نضمن إن كل كلمة هنا مبنية على علم وخبرة مش اجتهاد. فأرجوكم اشتركوا في القناة، فعلوا الجرس، وشاركوا الحلقة مع غيركم. يمكن كلمة صغيرة هنا تغير مصير بيت كامل. أنا بشكركم جدا، وبشكر دكتور عفاف على وجودها، ونوعدكم إن اللي جاي أقوى ومليان قصص وقدوة وحلول عملية. خليكم معنا في اسم القناة.